المغرب ديالنا بلاد اللي حنا كمواطنين مغاربه، سواء كنعيشوا فيه سواء كنعيشوا ماشي فيه. خاصنا دائما نحميو البلاد ديالنا. كيفاش غادي نقدروا نحميو البلاد ديالنا؟ هناك عده طرق. من بين هذه الطرق هذا اللي حاليا في هذه السنوات الاخيره ولات ممكنه انك توصل الصوت ديالك، فهي قناه اليوتيوب او فهي منصه اليوتيوب. واليوم انا جاي نهضر على واحد الموضوع اللي هو صراحه غرزتني بزاف واللي ديرونجاني وفيقوني الناس وخلاو لي ميساجات باش انني نهضر عليه. مشيت شفت الفيديو قطع فيا داك الفيديو وما يمكنش ليا ما نديروش. الفيديو يا خوت ما فيه هو واحد الشاب، واحد الطفل تيرعى الغنم، وهذاك الطفل تيسكن حدا يعني المنطقه اللي تيرعى فيها الغنم جات حدا واحد الملك ديال واحد الفرنسي ساكن تما. الا واذا خليكم معايا تشوفوا الفيديو في المفاجاه وغادي تشوفوا كيفاش غنعطيه الراس وغنوصل ليه واحد الرساله باللغه الفرنسيه ديالو، اللي انا ماشي فرنسي مغربي ما كنعيش في فرنسا، كنعيش في المانيا، ولكن غنعطيه الرساله ديالو باش يعرف المغرب والمغاربه كيفاش خصو يتعامل معاهم. انا جاي. Ouais, mais non, mais ils sont pas venus ici. Casse-toi parce que tu vas faire. ولدي مالك اش كاين؟ لينا الغلم. وريني شنو اجي لقيت الاخر ضارب لينا الغلم، ما عرفتش علاش. جال من هادشي. ديال البابا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم محمود، فيديو جديد كالقاعده. ما نقدرش ندير شي فيديو بلا ما نقدم لكم الشكر وتحيات ديالكم والتقدير والى اخره، واللايكات الخوت عافاكم باش هذا الفيديو هذا يطلع لاكثر عدد ديال الناس ويتقترح الى اكثر عدد ديال الناس، يعني هذا الميساج هذا يوصل للمغرب كامل ويوصل حتى لهذاك الفرنسي لانه وصلت له رساله حتى هو. واللي مازال ما اشتركش في القناه يدخل يضغط على زر الاشتراك الى عجبك المحتوى او الى عجبك السيستم ديال العائله، وشكرا لكم مسبقا. وندخل في الموضوع. Ce message est pour toi. Tu vis au Maroc et tu n'as pas respecté les lois marocaines. Tu vis au Maroc mais tu n'as pas respecté les Marocains. Tu as commis une très grande erreur. Tu as tué les moutons d'une famille et tu as essayé d'écraser un enfant. Et ça, c'est un geste totalement inacceptable. Tu connais qu'on est partout dans le monde et on est beaucoup en France. Et je crois que tu n'as jamais vu un cas comme ce que tu as fait en France. Un Marocain qui a essayé de tuer quelqu'un en France comme ça sans raison. S'il y a des gens qui font des erreurs là-bas, je crois qu'ils n'ont rien à voir avec les problèmes normaux, comme ça, avec un enfant ou bien avec une pauvre famille. Mais si elle a fait quelque chose, c'est que bien sûr qu'il y a quelque chose dedans, une histoire, je sais pas quoi, mais bon, mais tu sais vraiment de quoi je parle. Mais qu'un Marocain, il vient comme ça et il essaie de tuer quelqu'un innocent, sans aucune raison, ça, tu vas jamais le trouver. Mais bon, là tu as fait une très grande erreur. On ne t'interdit pas de vivre dans le Maroc. On dit toujours la bienvenue à tout le monde, mais à condition. À condition de suivre la loi marocaine, de respecter la loi marocaine, de respecter notre loi, notre régime législatif, et de respecter surtout les Marocains. Surtout vraiment les Marocains, ils doivent être respectés. Alors là, je vais te dire une chose. Tu dois vraiment la mettre dans ta tête. Le Maroc, c'est pas je sais pas quoi. Le Maroc, c'est un très beau pays. On n'accepte jamais quelqu'un qui vient dans notre pays et qui détruit notre loi, qui détruit notre régime, qui détruit notre système. Ça, c'est totalement inacceptable. Alors là, je vais continuer à parler en arabe, et ce message, tu dois vraiment le mettre dans la tête. On a une loi dans notre pays, et cette loi, tu l'as vraiment détruite. Tu as vraiment dépassé la ligne rouge de notre loi. Et là, je ne vais pas te laisser tomber. Crois-moi, je ne vais pas te laisser tomber. Et tu dois rembourser la famille pour les dépenses et pour ce que tu as détruit. Et tu dois rembourser une deuxième fois cette famille pour le geste que tu as essayé
de leur détruire aussi en tant que psychique et en tant que moral. إذا القصة ما فيها الخوت هو كالتالي: هناك واحد الدوار أو واحد القرية صغيرة في ضواحي مدينة المحمدية، فيها واحد العائلة، فيها واحد السيد عنده واحد الراعي اللي هو طفل تيرعى عليه، واش من العائلة ديالو واش ولدو. المهم ماشي هي النقطة الأساسية، ولكن حدا هاد المنطقة هذه اللي كيرعاو فيها الغنم، فكاين واحد الدار أو واحد البيت أو واحد الفيلا ديال واحد الفرنسي. هادوك سميتو الماشيه كانت كترعى تما في جنب الدار، ماشي في الدار، ماشي قدامه، ماشي في الملك الخاص ديالو. فاذا به غادي يجي هذاك الفرنسي، غادي يهز الطوموبيل ديالو، غادي يتبع هذيك الماشيه وغادي يقتل جوج ديال الحواله او ثلاثه. ومن بعد شنو غادي يطرا هو انه غادي يتبع داك الولد الصغير حتى هو اللي كان تيرعاهم، وغادي يدير له محاوله قتل حتى هو. هادشي اللي كاين الى حد الان، هادشي اللي كاين خارج الى حد الان. دابا الرساله وما فيها هو انه هذاك الفرنسي غادي يدير واحد العمليه اللي هي كتدل على انه هو تيحقر المغرب، وان المغرب دوله اللي هو يعني زعما حنا دبان، فهمتيني؟ يعني من الاخر حنا المغرب دبان بالنسبه ليه. وهذا هو اكبر غلط يوقع له اي انسان تعتقد هذا الاعتقاد هذا، لان هذا هو النهار اللي تيخلي داك الانسان حياته كامله تبدل والرؤيه ديالو حول العالم تبدل. وحنا ناضنا كنهضروا راه ما كنوضوش نهضروا باش اننا حنايا نوضوا صداع، لا، حنا كنوضوا نهضروا بالصوت ديالنا بكل لباقه بكل اسلوب، ان الانسان خاصو يعرف ان المغرب خاصو تحترم، ان الانسان بصفه عامه، الانسانيه بصفه عامه خاصها تحترم، وان هذاك الشيء اللي قتلوا راه حتى هما كيتسموا كائنات حيه خلقهم الله سبحانه وتعالى. هو نقولوا حنا ما غاديش يعرف الدين، ما غاديش يعرف، ولكن هما كيدعوا الانسانيه في فرنسا، كيدعوا ان عندهم روح المواطنه، كيدعوا انهم هما تيشفقوا وتيرفقوا بالحيوان، ولكن ها هو هادو شو زعما الحيوانات ديال فرنسا ماشي هما الحيوانات المغرب ولا كيفاش؟ حيوان مخلوق كائن حي. هذاك السيد خاصو ياخذ واحد الدرس وخاصو يتعلم، خاصو يعوض العائله وخاصو يعتذر بديك العائله، وخاصو يقوم بجميع اللوازم اللي هي كتخلي ان العائله تسمح ليه الا بغى انه هو يتسمح ليه. ما تنقولوش له ما نديروا له شي حاجه، لا، حنا بغيناه هو يرد الاعتبار لديك العائله، يشد ديك العائله ويعوضهم على داك الشيء اللي خسر لهم ويرد لهم الاعتبار، ويتعلم ويتربى ان المغرب خاصو الا بغى يعيش فيه خاصو يتبع فيه القانون المغربي، يتبع فيه ويحترم المغاربه اللي هذه كتجيب الدرجه رقم واحد. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه ان الناس اللي هي كتعتقد ان المغرب راه دوله اللي هي غادي نبقاو حنايا كنهضروا غير باش نبقاو ما نعرف شنو غنديروا، راه هذوك الناس تيخرب. وما كنهضرش على المغاربه بنفسهم، كنهضر على الناس اخرين اللي هما تيعتقدوا ما نعرف شنو. ولكن المغرب غيبقى دائما بلاد اللي هو التاج ديال الراس ديالنا، غيبقى بلاد اللي هو دائما تنحترموه، وبلاد اللي تنقدروه، وبلاد اللي هو اللي خلق منا حنا نكونوا هكا رجال، نكونوا مواطنين فينا الغيره على البلاد ديالنا. اذا الخوت غيكون اول فيديو هذا فقط باش نخرج لكم المعلومه، وغنشوفوا الجديد ديال هذا الفيديو شنو ديال هذه القصه شنو غادي يوقع فيها. وخليكم معنا اخوت. شكرا لكم بزاف، كان معكم محمود والسلام عليكم.